Everybody sing that shit. Yeah. جينا دابا باش نديرو الماكياج، مازال كنساينو. دابا demi-finale، الخلعه، يا ربي يدوز هادشي كله على خير. بالنسبة l'ambiance بيناتنا، بطبيعة الحال ملي غنكونوا حنايا قلال ما غاتبقاش ديك l'ambiance كيف ما كانت في الاول، مجموعين والضحك والنشاط وكثار. بسكوره جبت بسكوره صاحبي، كنتفكر الطاجين. ولكن سلام معايا الخميسات، شنو قال لهم؟ قال لهم هاد الفكرة طاحت، انا اللي طاحت عليا الفكرة. عرفتي شنو؟ ديال المية كيقول لهم راه طاحت عليا، ماشي يقول لهم راه السرباطي كزير المعنويات، هو ضرب في القني. بالنسبة للتوقعات انا واش نوصلوا لل demi-finale ولا لا، من ال prime الاول قلت للمدام الوالدة حنايا جايين على اساس باش l'objectif ديالنا هو ما نخسروش في ال prime الاول، هذا هو l'objectif ديالي. غير ما نخرجوش من ال prime الاول وال prime الثاني، بقينا شادين بعضياتنا، شوية ديال الضحك شوية ديال الحماس كذا هادي، يعني من وكنتمناو ندوزو ال finale. من شفنا ال niveau ديالنا par rapport les autres، شفنا ان راسنا قادين باش نمشيو اكثر. وصلنا لل demi-finale، كاين منافسين اللي صعاب، غادي نحاولوا معاهم باش ان شاء الله باش ندوزو ال finale. بالنسبة les points forts و faibles ديال les candidats اللي بقاو معنا طنجه ولا الرباط، انا اللي كنشوف بالنسبة مثلا للرباط، تنشوف بالنسبة للرقيه شوية تنقول لك capable في les jeux اللي تدير. بالنسبة للرباط انا كنشوف les points forts تبارك الله عليها رقيه، واحد البنيته اللي capable وكنشوفها انها كت maîtriser كلشي. Par contre سميتو راجلها حميد شي شوية متكل عليها بزاف وهذا. انا كنشوف راسي les points forts ديالي شوية كنقدر ندير ديك كنوازن بيني انا وبين راجلي، يعني انا راجلي ضيع نقاط كنحاول انا ندارك الموقف ونجيب نقاط مع حسن. غير حميد شوية في les jeux اللي تيبغيو شوية ديال الزربه وديال سميتو شوية ثقيل. طنطان هما مفاهمين. مثلا كنديروا les jeux على برا، كيكون الراجل شوية ما كيديرهمش، ولكن المراة كدير les jeux. هما متكاملين، يعني نسرين كتجيب تبارك الله عليها hors plateau، كتجيب النقاط اللي كيعاونهم في les jeux داخل ال plateau. Par contre كنلاحظهم انهم ناقصين شوية في les quiz، هذا ديما كيوقع لهم واحد la chute. بالنسبة لي انا كنشوف طنجه يعني صهيب تبارك الله، عنده الذكاء، يعني كيحاول يخدم الذكاء، وهادشي اللي كيخليه متميز يعني علينا كاملين. وشاف دابا مثلا منال تتعصب بالزربه، une fois منال تتعصب بالزربه une fois تيطيح l'équilibre بيناتهم، فهمتيني؟ الا طاح تعصبات منال تيولي صهيب لعاب يطلع عليها ال moral وفي نفس الوقت مركز مع les jeux، تبارك الله عليه تلقاش كيت concentra. تنبان لي العروسة prime prime، ce qui fait دابا تنفكر انا في هاد demi-finale، ما تنفكرش في ال finale، تنساليه ديك الساعات نشوف. بصراحة انا كنفكر في هذا ال prime هذا ديال ال demi-finale، يعني خصني نخدم فيه نعطيه الجهد ديالي كامل باش ندوز لل finale، باش ما نبقاش حيت الا فكرت في ال finale وانا مازال في ال demi-finale غيتخربقوا ليا. دابا كنفكروا في ال finale، كنفكروا في هادشي اللي حنا فيه دابا، وإلا ان شاء الله سهل علينا في هاد ال prime، ديك الساعة عاد يجي ال finale نفكروا فيه. بالنسبة لي انا ن concentrer على ال demi-finale باش ندوز ال finale ان شاء الله. غندير اللي في جهدي، حيت لحقاش vraiment الا كنت وصلت لل finale ولا سهل الله ودينا اللقب vraiment راه حيت كنستاهل. هي بصراحة فاش سمعت ديك المسابقة ديال الشعر ضرني راسي، قلت ما عنديش مع الشعر، يعني الا بغيت نعبر مع المدام ديالي مثلا نكتب ليها ولا هذه كنهضر معاها face، يعني كتحلى ليا الهضرة، عاد نبدا نفكر وهذه ما كتجيني شوية صعيبة بالنسبة لي انايا. ما همنيش داكشي اللي كتب، واخا حتى داك الكتابة اللي كتب، واخا الناس غادي تجيهم ماشي شي حاجة وما عرفش يكتب و je sais pas شنو، ولكن انا داكشي اللي دار و le geste اللي دار وداكشي اللي كتب وصلني، حيت انا عارفه انا اللي غنحس les sentiments ديالو ما غيحسش به شي حد اخر، انا اللي داكشي غيوصلني نيشان، وعرفتو بان داكشي اللي كان داير دارو vrai ومن قلبو ونسى هو النقاط. ديك النزله اللي نزل على رجليها راه قال لها كلشي بقلبه. فاش كنركبوا هذا صافي عرفي بان القاصحه غادي يبقى. حنا دابا في النصف النهائي او ال demi-finale ديال لاله العروسة، بقاو عندنا ثلاثة ديال المدن، ثلاثة ديال المرشحين، طنجه، الرباط. طنجة، الرباط، طنطان. شكون اللي غادي يدوز؟ الله اعلم. السلام عليكم. واحد déjà داير السيرف عارفها، وانا مولفه بالطوبيس. تحية الناس ديال الطوبيسات، مولفه نمشي واقفة في الطوبيس، يعني عارفه كيفاش نشد l'équilibre في رجلي. هاد le jeu هذا تخلعنا عليهم الصراحه، كان شوية صعيب. قلت لها ديك الكيسة كلهم. ودابا الكيسان كلشي يقلبوا. تبارك الله، صعيب. حاولت نعطيها داكشي اللي عندي، في الاخر قلت لها المسامحة حيت vraiment راه صافي. راه الا مشيتو حركتوا يديكم راه عندكم moins un. حنا déjà جربناها، كنكونوا متفوقين في الاول ومن بعد كنبقاو غاديين نازلين نازلين. صراحة هذا ال jeu درناه ودرناه، وحميد مازال ما كيعرفش يوصل ليا الميساجات. ما كنعرفش هادشي هذا. كيكونوا شي حوايج ثانيين ما كيوصلوش ليا.